عسلامة عسلامة البنات، مرحبا بكم. توحشتكم برشا. اليوم باش نعملوا مع بعضنا سلطة مشوية بنينة على الاخر كيما تشوفوا فيها. باش ناخذوا الفلفل والطماطم والبصل والثوم ونبداو نعملوا في السلطة مشوية متاعنا. خذينا في الكينون متاعنا شعلناه وبعد حطينا عليه الفلفل وبدينا نشويو فيهم. ما شاء الله قرينات الفلفل بداو يتشويو على رواحهم. ما بنش من السلطة المشويه كانش على الكانون، تجي فاوحه وتجي بنينه والطعم نتاعها يجي بنه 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 عالمية البنات. ما نحكي لكمش قداش جات بنينه وقداش جات فاوحه. جيت نهبط في القرينات الفلفل نتاعي من فوق الكانون كيما قاعدين تشوفوا فيهم، وقاعدة نحط فيهم بشوي بشوي في sachet plastique ونقلب فيهم بالكدا باش ما يتحرقوش. وهكاكا نقعدوا نكملوا قرينات الفلفل نتاعنا الكل لين يكملوا الكل الكل الكل. ومن بعديكا نكملوا نحطوا باقي المكونات الاخرين. نكملوا نحطوا الطماطم نشويوها هي ورويس بصل ورويس ثوم. انتي وما تحب تزيد تحب تنقص البنات، انتوما والعائلة نتاعكم كبيرة صغيرة كيما تحبوا. تكملوا تشويهم بالكدا بالكدا كيما قاعدين تشوفوا، مرة تقلبوا يمين مرة تقلبوا يسار وتبداو جوكم باهي هكاكا تبدو مريقلين. من بعد ما كملنا والكل حطيناهم في ال sachet ومن بعد تقشروهم وترحيوهم البنات. سامحوني انا الفيديو نتاع التقشير تفسخ لي، بالطبيعة الناس الكل تعرف التقشير. وبعد حطيتهم في الروبو رحيتهم خاطر ما عنديش مهراس. وهوني البنات كملت السلطة المشويه نتاعي، جات بنينه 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 مش normal. فوحتها بشوية زيت شوية زيت وملح وتبلو كروية وصحة وبشفاء البنات.